سلام، عسلامة حبيباتي، ان شاء الله يا ربي تكونوا في خير ونعمة. كما تشوفوا لهنا عندي قضيات جبتهم من تونس، كنت في تونس ونحب نشارككم القضيات اللي جبتهم ان شاء الله الى رمضان. لهنا عندي دبوزة زيت، انا عندي الزيت خاطر مشيت بالكرهبة. ان شاء الله في الصيف كي نمشي نجيب بالكرهبة خير. عندي مدة غيب عليكم، اما الله غالب مشيت لتونس. هذا دبوزة نتاع زيت زيتونة، كما تشوفوا الزيت زيتونة نتاع السنان ما شاء الله. ماما سكجتها وجبت الببوش هذا الرمضان، جبت زوز باكوات. جبت القرابط هذيا، القرابط هذيا تجي طاجين والا تجي بالفرماج تجي بنينه. جبت التمر، التمر هذايا الباستا باش كان عملت ان شاء الله مقروض، جبت نوعية باهيه ان شاء الله كي نعمل مقروض. جبت النوعية هذه اشكر هذه الراجل كما تشوفوا نوعية قال لي باهيه والله اعلم. جبت بالطبيعة المقروض، قال كان الباكو هذا الصغرون. كلهم فرقتهم على اصحابي. السباجيتي هذه الوردة البيضاء، جبت الرند مازال اخضر ما شاء الله. الزيتون هذا زاد جبته حطيته في الحكة هذيا، عوينو الزيتون. جبت الفلفل عملته déjà حضرته رمضان مسير، زاد مازالت الحكة هذيا. كانوا في دبابز بلاستيك، دبابز تاع الماء، انا فرغتهم. وهنا عندي الملثوث، ملثوث شعير مقلي، تواشي ورد مزينة. جبت تاي احمر خاطر الاخضر عندي، وجبت شوية احمر. طبيعة رمضان من الكريمات، الجو نتاع البنان، جبت الجو نتاع غلال الغابة، بنان، وذي نكهة اللوز. فما حاجات مش موجودة صراحة هنا في ألمانيا. هذه نكهة الكابتشينو، وهذه نكهة ال crème pâtissière بالزهر، هذه تجي روعة في الهريسة في البسبوسة. إن شاء الله تنشارككم. جبت الخميرة الخبز، وجبت ال pistache، وهذه كيف كيف نكهة الزهر، وجبت السكر vanille بنكهة الزهر، وهذه كابتشينو. البراوني سهرية رمضان، البونتي هذايا زاد نوع جديد جبت بنكهة الشوكولا، الشوكولا الخام، وجبت بال citron، والانواع اللي نحبوها اللي نشتهوها. صراحة انا الانواع هذه نعشقها. جبت بالكيفي ال gaufrette، وجبت crème pâtissière نلقاه هذايا عرض. المشكلة هو ما هو فيهوش نكهة، كان نكهة ال vanille. نصور بالعطرشية، لا بال vanille. gaufrette جديد، gaufrette chocotone، هذا بنكهة اللوز. جاء هذا بنكهة الغلة gaufrette. هذا حلاته أمونة كروستينا، حلاته أمونة. البسكوي هذا أعطته مرت خويا، بسكوي خواتنا الجزائريين. الحاصل التوانسة يمشوا للجزائر يجيبوا من الجزائر، وفي نحن التوانسة اللي عايشين في اوروبا راوحوا نجيبوا حاجتنا تاع تونس. مرت خويا عطتهم لي déjà، مازالوا كعبات اخرين. عجبني ال goût نتاعو كيما ال goût نتاع البشكوتو نتاعنا نتاع قبل، هذاك نتاع بودورو يا حسرة، بشكوتو نتاع الطفولة. عجبني ال goût نتاعو. عطتني الحاصل تجيب ديما كردونه لاولادها، عطتني منه. لهنا هذه نكهة الفستق كالعادة، زاد أمي حتى دبوزة صغرونة الحاصل تلفلفها. هذه جبت نكهة الفستق خاطر عندي نكهة ال vanille وعندي نكهة روح شنو اخر يا ربي نسيت. الحاصل العنبر ما لقيتهوش. هذا pistache، خديت نكهة ال pistache ولفلفتها كالعادة أمي. المقرونة هذه بالطبيعة ما نستغنوش عليها، جبت منها كان الحق كيلو. أمونة زادة روحت قبلي جابت لي زادة كيلو. جبت الشعيرية هذه ونعملوها حلوة وإلا نعملوها مع الروز. فرحة خذيت القياس، أنا ديما نشوف فيه في مواقع التواصل، الحمد لله خذيته هاكا مع هذية. وبالطبيعة القياس اللي يعرف القياس يتخدم على الجهتين، الجهة هذيك والجهة هذية، كي باش نقيسو بيه وباش نعملو بيه طاجين البي، نعملو بيه بقلاوة البي، نعملو بيه برشا حاجات. خذيتو الحق qualité باهية، انا مانيش احترافية اما عجبني وديما نشوف فيه في مواقع التواصل وخذيته. خذيت زاد سنابل هذه، خذيت سنابل زاد المجعبة، هذا الحقة في الخبز مرت خويا، سميد الزيتونة، سميد فاين رقيق. وخديت زاد السميد المتوسط، هذا يجي في الهريسة نتاعنا التونسية، ويجي زاد هاكا سميد المتوسط. كان شوية جبت كنزوز، أمينة عجبتها دقتها غاديكا عجبتها، جبت منها كنزوز. كابدور جبت منها كنزوز خاطر باش نعمل بلاصة شوية في الدار. هنا جبت شوية فلفل باش نعمل بيه، وما نستغنوش زاد على المعجون نتاع التين، معجون الكرموس نموت عليه. بالطبيعة جبت شوية حلول ما نستغنوش عليه، مازلت ما قسمتهوش باش نخملو. وجبت فاحات شوية ما كثرتش، قلت لكم الفاحات جبت شوية ما كثرتش خاطر عندي. هذايا نعناع شايح عطته لي امي، وهذه تيزانه اللي يقولوا لها خواتنا المغاربة اللويزه، هذه تيزانه زاد فريش. الحق الأمونة ديما تشربها تساعدها. وهذا نعناع شايح، الكل مازلت ما عبيتهم، ان شاء الله نعبيهم الايام القادمة نعمل معاكم فيديو. جبت شوية لفاحات همكا ما كثرتش، كل حاجة منها شوية همكا. ثوم مرحي، بصل، سكنجبير، سكنجبير هو اللي كثرت منه، كركم، كركم جبت مرت خويا خذت لي واحدة وزدت جبت واحدة. وجبت زاد الهروس، والله ما نعرفش وين حطيته، والمرة اللي فاتت استعملت منه امونه. وهذوما هما الحوايجات اللي جبناهم لرمضان، ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة. هذا باكل حلو déjà، نصل عليه حاجة ما نعرفش شنو، اما باش نخملو. هاكا كيفاش يلفوه، صراحة هم يعملوا له emballage باهي، عارفين العباد اللي يعيشوا في البرة الحاصل. ويجي هكاك صفتين ولا 3 صفوف بقلاوه، 3 صفوف كعك الورقة بجاويه، كعابر، وهذه ما نعرفش شنو الحاصل. مازلت والله مازلت ما قسمتوش. هو يقول القايل انا خذيتك القياس باش نعمل بيه، نحب نتعلم بيه، معليش، لكن نجيبو شوية لسهريه رمضان. بالطبيعة في العيد احنا نعملوا الحلو نتاعنا والغرايبه، الغرايبه ما وصلتش ليا، نتصور في الكرهبه توصل، ما ننصحكمش بها خاطر مازالت اول حاجة fraîche. ما شاء الله عليها، خاطر الكعبة نتاعها طرية زاده من عند المصمودي. اما المشكلة ما توصلش fraîche، كعبات كيف تمساهم يتكسروا لك. ولهنا امي هذايا يجيبوا لنا اقاربنا من توزر التمر، وساهمتني في التمر. هيك déjà كردونة تجي كبيرة، قسمت لي وعطتني، حضرت لي بايتي. هذا التمر نتاعي، وهذه هي القضية نتاعي. ان شاء الله يا ربي رمضانكم مبروك، ينعاد عليكم بالصحة والعافية. ما تنسوش، عندي مدة غبت عليكم، ما تنسوش ال like والكومنتات الحلوة باش كل مرة يوصلكم جديد. نقول لكم نحبكم برشا، bisous، bye bye.